خير يا ولد؟ امي عيانه قوي يا ابوي. عيانه؟ عندها ايه؟ محدش عارف من يوم ما عرفت انك اتجوزت وهي نايمه، لا اكل ولا شرب ولا حتى حديد، ما عاد تقولش كلمتين على بعض. هاتوا لها دكتور. جبنا لها دكتور، قال ما فيهاش حاجه، هي نفسيتها تعبانه، حتى الحقن مش ماشيه في الوريد، حالتها اتدهورت خالص. ليه ما قلتليش يا ولدي؟ هاجي معاك عشان اشوفها. يا ريت يا ابوي، ده هي حتى نفسها تشوفك. حقها. خبريها يا لميعة، ايه بس اللي واجعك؟ محدش واجعها غيرك انت يا ابوي من يوم ما وعيت لك. اهو كامل اتصل وقال انهم جايين هو والحاج. الحاج قوميني قوميني. على مهلك. حاضر. وديني الأوضة اللي فيها المراية. يا ريت الحاج جالك من بدري، لو أعرف إن جيته هتفرح كده. ومين في الدنيا هتفرحني جيته غيره؟ لسه هتحبيه يا مرت عم؟ ولا أحب غيره. قوليني. حاضر حاضر، بس على مهلك. على مهلك إيه وهو جاي؟ على مهلك. ايه الروقان ده؟ عايزة اعرف هتحب ايه في عمي؟ الغبار اللي طالع من جزمته وهو ماشي دلوق احبه. الله اكبر الله اكبر، ايه الجمال ده؟ منيح. ردي الباب. حاضر. افتح الدولاب ونديلي احلى فستان. حاضر يا مرت عم. هديلي الذهب بتاعي كله اللي شايلاه عندك. حاضر. سبحيني ولبسيني، عايزه ابقى زي القمر. زي القمر من غير اي حاجه؟ تعبتي معايا كتير كتير قوي قوي. منيلة ربنا يعلم، ربنا يعلم غلاوتك عندي كده يا مطعم. لو كان عندي بنت ما كانتش خدمتني كده. الدهب ده كله ليك يا بنتي. الشر عليك يا مرتعه. ذهبي انت عندي اغلى من كنوز الدنيا كلها. سلامتك يا لميع. الله يسلمك يا اعز الحبايب. طب ما انت رايقه اهو، امال قالوا لي عيانه ليه؟ رايقه عشان شايفاك. خلاص اخليك تشوفيني كل يوم. صح صح. هتحبني يا محمد؟ احبك يا لميع. احلف. والله أحبك. طب
انا احلى ولا العروسه الجديده؟ انت يا لميع. بالذمه بالذمه. تعرف انا مستنياك من ميتة يا محمد. من ميتة؟ من يوم ما طلعت من عندك وانا مستنياك. ارتاحي يا لميعة ارتاحي. تعرف اني حبيتك اكتر من اي حد، اكتر حتى من ولدي واكتر من نفسي يا محمد. حاسه بايه؟ حاسة إني صغرت 40 سنة وأنا واقفة ورا الباب أتفرج عليك وأنت حاطط إيدك في دموي وهتكتب الكتاب. ساعتها قلبي كان أقرب لإيدك من إيد أبوي، وعيني ساعتها ما شافتش غيرك يا محمد. لو حس حاجة أجيب لك أحسن دكتور. أنت الدكتور يا محمد، كل يوم بعيد عني وجعني يا محمد. وانا جنبك اهو. الوجع راح، ما فيش مطرح ولا عينيك يا محمد. احلى عيني واحلى بصه. حلوه مرتك الجديده؟ لا مش قوي. احلى مني؟ لا طبعا. خلاص خليها هي في اوضه وانا في اوضه، وهي ليله وانا ليله. لا مشيها خالص عشان تبقى ليها لوحدي يا محمد. حاضر. أصلها ممكن تحسدنا، لو شافت الحب اللي في عينيك ليا ممكن تحسدنا. المهم يعني أنا عاوزك تلوقي وتاكلي وتفرفش عن كده. أنا رقت خلاص. أنا حاسة، أنا حاسة إني خفيفة قوي، وانا نفسك حيطيرني. مسكني يا محمد قوي، احضني يا محمد احضني. الله يخليك الله يخليك يا محمد، اوعى تسيبني. حاضر. هتحبني يا محمد؟ أحبك. احلف. قول والله أحبك. والله أحبك. بيقولوا في الآخرة إن الراجل حيبقى مع مرته الأولانية، صح يا محمد؟ يا ريتني جيتك بدري. طول عمري مستنياك يا محمد، وعمري راح وانا مستنيه. بعد الشر. اتجوزتي تاني يا محمد؟ اتجوزك. صح الناس بترمح في نار تلفح كأنه الحشر، والرعب في القلب منشار نار ونازل نشر. الناس بترمح في نار تلفح كأنه الحشر، والرعب في قلبي من شار نار ونازل نشر. عاشت مظلومة وماتت مظلومة. أمر الله يا ولدي أمر الله. قوم اغسل وشك وتعالى معايا العزاء. مش هاجي عزايا في قلبي.
والناس. الناس؟ الناس للناس، وعظمي بيني وبين نفسي.